من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. क्या बात है. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. माशाअल्लाह. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. الله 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 الله. والليل إذا يغشاها والسماء